الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي قلبي محجوب ونفسي معيوب وهواي معاند وطاعتي قليل ومعصيتي كثير ولساني مقر بالذنوب. فكيف حيلتي يا ستار العيوب ويا غفار يا كاشف الكروب اغفر ذنوبي كلها بحرمة محمد وآل محمد. يا غفار يا غفار يا غفار. الحمد لله بلك يرسح مصاد شكر بيت خدایا يرزق عمرين ومهلت شزد بسي شب قدر نصيب سو إن شاء الله وإخلاص نجنفو اسمين شخص خداي كانت سرلالا نومت شجمين خدا أرحم الراحمين. خدای رحم کل تو زیان گاس گامچی لا کریتون سفمی کتامتی رحم بجای خون اسفل تامتی محبت یوچی. خدای سحم زاد کل کلی بندگان کل اسفل تبتی زیاده محبت یوچی. إن شاء الله نصيبنا كل ذي مكيور نتاجك نتجلا ولا كن زرب يفتح المال الإنسان كيلو فرسي خالد كن لسس كرنا جي ودايا يا رسا چشمه يبنا كل يكرر قلسل خدا يا أرحم الراحمين. خدای رحم کلتوس حضرت موسی على وحیتون یا موسی يرجس بيك نشريط في بندا يرجس بيك تزوسكم يا موسى خدایا يرجس بيك نشريط في بنداي يا بكر دوباره بحث يا موسى بنداي گرفتار سوسيوس أما توجه مني قال رب يكفي يعني خالق مسكري درف لدعوت منه
خدای من شب قدر یعنی امیدی که یوسیم یا ارحم الراحمین يعني نجبي رسيما مسك سلمني إلهي إن كان الندم على الذنب توبة فإني وعزتك من النادمين خدایا اگر گناہی کا جو چسپ توبہ کا تو فإني وعزتك من النادمين من تون نزير عزتي عبر سنس قغين جدل شفن كل شدانين خدا وإن كان الاستغفار من الخطيئة حقها اگر خطائی شتنا استغفار بچسپ معاف تو فإني لك من المستغفرين لك العطا حتى ترضى خدایا من تغنى نيرك استغفار تنكن كلنائي تغير اسم عقب سطير يسبيك يدخلا إلهي يا رزياني بندگان کنی فرستو بزگو فزرو یا ارحم الراحمین اگر نی گناه بکتو قبیلنا یاری بخشز بچسب و حسنین زیبایی دموین یا ارحم الراحمین خدایا نچه امید نرسی حسین نچه امید کنا امید مبس یا ارحم الراحمین انشاءالله قرآن کن نظم کن مقابل لليل يا حسين اللهم إني أسألك بكتابك المنزل وفيه اسمك الأكبر وأسماؤك الحسنى وما يخاف ويرجى أن تجعلني من أتقائك من النار قرآن کو خدایا شب قدر یہ رسالہ کتاب کو قرآن سامد ہوئی کتنے قرآن ناطقی کا مغفر الشمت یا ارحم الراحمین نچی دوسری مان میں گیا نچی مغفر الشمت یا ارحم الراحمین اللهم بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن خدعته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك من بك يا الله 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 بك يا
بك يا بك يا بمحمد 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 صلى الله عليه وآله وسلم إن شاء الله يا نبي أولي إمام نرزق زمت Deriz Allah ya İmam Zimzkana İmam aşıkan kunrarına rıdın mulaqad lewe Aliz kasal mulet Çi saval yurnet rişit Amma saval kun muhtasar beşit De aşıkan kunin çiçik Ucar ibn Adi insu إمام خدمة الليوس إمام خدمة الليوس الشعر زره أفسوس هداية إمام لك نسوس إمامة بشوى لك نسوس علي اسمك فسنا إمام مجتبى كسلمو لشيز الخنف سوينسو يا بقر حجر بعلي الزريق مولانا حجري نيريك اسكر مستوشي إمام كسلموس دل ينزل بنا حجر ابن عدي إمام الشتيسو إمام كسلمولت لحجر اگر جب چگزرو کران علی شتنا چلا سنزرنا کرا علی کنا چلا چچینا نيري كسكور وستجي اگر يربو قد انا قد ابنا نيري كنا لغلن چمي نزيران لرگب چمي امام اسكسر لغل حجور نلت اصحيوت اگر کری جان لخطر شد علی ناسزا زرکت و زر نسده اگر علی کافر زر علی کافر شزکت و زرنا گلاس کنه کرم بسر یا ولی زندگی کنا لحظه چید قرآن نشر چون کنمه وقتی کی سوزا پیغمبر کا ایمان مکوس پیوتی وقت لا پیغمبر گیا بفیا بس پی انشاءالله انتشمال يقيرة يوت علي في عاشقان كنال تشيك أسبغين أسبغ أسبغ فلا دوب سنة بيغفر الشمال يتسو إمام مشتباس كسل مزل أسباب شرم شاين بابنا توبا يبقي بابا حال من أسمغ الزرين يا ابن رسول الله نشوف سمبني كامت سيني قنبت سينا لشانيا علي استغل باسنا نقر شجي نسان يما علينا ينبض السلام أسبقنا بلستان كنانو علي رقبنا يغفلو علي زرقب الأخسنا كالزل ولد لأسباق دريوه مولانا جيك سيد يريك آزارتي كنو دسامسي أسبق يوسردنا علي شدوين قدع سنايا شدوين وقري درد دل بيان بينو مولایا یہ رزقت پچھروں پہ سوچینا امام اس کا سلموس پہ اسباق جسمی پہ نو درد زرمیوتی زرمون سوا بیان با یا اللہ یا اسبق اس دوبارہ امام کن اجازہ اس مولائی خدمت لبے اسبق الزرف
امام کے ابو سر مبارک خدا سر پر منچی سے افسر اما امام اردو یرابو دے سر پر من بیرابو بسی سر پر افسر یا اللہ أصبح إمامي مبارك تامك بكلنا كسل مليك مولاه مولاه يا وقد إمامي كسل مصبك كفسنا لأسباب يا علي كما مسهل علي سخني كدشدنا رأت صوصي مولاي عين للتصميط يا رأت صوصي أما نمر غريبي كمين نفشواني إمامي لغن السوق التماس الوعيان لمدر يتيم صوم شقي يا الله باليتيم كنيز إمامي في أقلا أرجن كرسل كما قال أبي فتح الله لكنا إمام مجتبى تسلم اسمي حسان شو غزم تشيك تيار بسيدي أرجن كم دامة جنبوز جفشي مختصر شمت فدون جميل أما أگر كتو تشيك أرجن بكنا استفادة كتو بنا باقي يتيم كن اسمي شخصين إمام اسمي أرجن بكنا مدوز بعلي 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 عليه السلام إن شاء الله حقيقة شبقة زهراء بفاطمة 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 عليها السلام بالحسن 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 للحسن بالحسن عليه السلام بالحسين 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 عليه السلام بعلي بن الحسين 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 عليهم السلام بمحمد بن علي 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 عليهم السلام بجعفر بن محمد بجعفر
بجعفر بن محمد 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 عليهم السلام بموسى بن جعفر علي بن جعفر بموسى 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 بن جعفر عليهم السلام بعلي بن موسى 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 عليهم السلام بمحمد بن علي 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 عليهم السلام بعلي بن محمد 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 عليهم السلام بالحسن بن علي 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 عليه السلام يا الله إمام الزمان فطري نزل سوش زر إن شاء الله يا لقيك إمام الزمان نزل شعر الشيخ إمام الزمان شسبر الشيخ حضرت موسى ويكون يا موسى بمن تجيغا يرجس بيك يوم الأمك مشس بيول يرجس بيك يوم الأمك فردغارا يرجس بيك يوم الأمك يا الله يا موسى زمن دانا كنت نسي إمام مشس إمام الزمان إن شاء الله إني عاصر وعازل كمؤمن جيت راجعت شريعتنا امتحان بعد وابزلزل إمام الزمان في عقلة سقيقتك إمام الزمان لمرجع زلتها يا إمام الزمان يا ننقل جزينا مرجع يا مولانا
يوم التيرين إمام الزمان دريس حمدتو يري أقوشو لكن جايب السليم يريم علي في عقوق فينا نجب ترف لا حسن حسين سعيد شيرتنا سوا لما كان قبرك لمنا يا حسن حسين بعزة واحترام من ينبغ يقول الهنبا إمام حسين يقول بقبر بك فاحسنا من الشمال عصله صعصع بالنسوان السليم خلاص يا ولد مصيبة ذنوب السر شد والشيء إمام حسن إمام حسين يقول الأساس أما أسعى كريس روزة المنزل بشمول حسن حسين بيقر الشمال إمام سهول أما يا أجل إمام في كسر بستجيب كربلاء يعني نجمي رسمي إمام فرب بالقبر مسكور ورز بلك روزة تنمي برشي وناس يا الله إمام استسلم على الإمام زين العابدين يا الله يرضى مستوى من دون زلة يجده يرسكم سنتي شهيد بجسم الأرض جميل يا بابا إن شاء الله احتمال ينبغ إمام الزمان بتنسك الإمام الزمان نرسم الرمل بالحجة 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 عليه السلام إن شاء الله حاجات زوجين يا الله رضي الله عن الإسلام ولن يا الله دشمنان الإسلام نسكن بوجه يا الله بالخصوص أمريكا وإسرائيل وحاميات داعش على قابل هداية لنا بحق شب الخليل لهستيكنا شخصي نسكن بوجه يا الله ودقارا نتمنى كل مغفرة شزر يا الله ودقارا مريضات مثل مريض مستلبها أسبتان يمكن مريض كل شخصي كشفاء شزر يا الله ودقارا تموت عليها دنيا لحفظ أمان مصروس يا الله بالخصوص الشامل وحزرة زينب سلام الله عليها في حرم مطهر إمام الزمان في سائر مصروس يا الله ودقارا علماء عاملين وراجعين أزواج آية الله سستاني مقام معظم الرحبري وزهاير الإمام مراجع كل ما يحفظ أمان مصروس يا الله ودقارا التماس بعض يبكى المؤمنين كل جهاجات الشريعة كل حوائج كن رواشد يا الله ودقارا حاضرين مجلس من جهاجات الشريعة كل حوائج كن رواشد يا الله ودقارا تمام أوفاد السماوي والأرض شكرا لسكم سجود يا الله ودقارا جنات الحليم وبشكرا لسكم سجود يا الله ودقارا جوان كل إيمان لأمنا بالبشر يا الله ودقارا أولاد الصالح قرأتم يا الله ودقارا لمؤمنين كنت دنياك عليك أبرادنا انتي إليك فرشمة انتي دنياك نسوس وآيات عالم برزق انتظار بكشن
يا أرحم الراحمين بمجلس الثواب وأرواح قبل السيد الرحمن الشام العزوة يا الله